السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ مبروك. بغيت ندير لكم هاد la vidéo. راني في la région تاع les Alpes. هادي ferme ودايرين كي شغل براكه برا، هيا صحاب ال ferme مخلين السلعة هنايا تاع les produits تاعهم اللي يخدموهم، دايرين لك les prix كلشي، الحسن الاخر كاع كلشي بال prix تاعه وكاع. Voilà ما فريدر تحل على روحك شوف. Voilà la liste des prix هنايا محطوطة، هاي هنا كلشي، البيض، فرماج، كلشي. Merci oui. ومن بعد تدي وحدك وتخلص على la caisse. Confiance.